ذكرنا وأمدنا بالفضل والإحسان. سبحان من أوحى به لنبيه ليضيء فجر العلم والإيمان. سبحان من بالحق هو يروي لنا قصصا عن الإنسان في القرآن. يا رب نور بالكتاب قلوبنا، يا رب عطر بالكتاب لساني. سبحان الله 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 سبحان الله. كم من طغاة ظالمين تجبروا ملكوا بفضل الله ثم تنكروا وتذكروا عند التراب الفاني. كم من رجال صالحين تعاهدوا أن يصبروا وقت الصعاب وجاهدوا حكاياتهم تبقى مدى الأزمان. تلك العجائب والخوارق كلها صدق إذا وردت عن الرحمن. سبحان من بالحق هو يروي لنا قصصا عن الإنسان في القرآن. يا رب نور بالكتاب قلوبنا، يا رب عطر بالكتاب لساني. سبحان الله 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 سبحان الله. مرجان، اخفض الأشرعة. لولو، أعد المرساة للرسو. وأنا ليس لي عمل. يمكنك أن تعمل معنا بحارا عندما تكبر، ولكن بشرط ألا تأخذ من الصبية طعاما ليتنزهوا فوق سفينتي. لم يكن طعاما، كان مجرد حليب. هيا لنصحب زيادا إلى أهله قبل أن يحل الظلام. لن أنساك يا سيد. معذرة، لم أعرف اسمك. اسمي جلال الدين، ويلقبونني بصاحب البحر. تشرفت بك يا صاحب البحر. هل أنت متأكد أن هذا هو مكان القبيلة؟ نعم، كانت خيمتنا هنا بجوار البئر. وأين ذهب الجميع؟ دلو فارغ والبئر جفت. من الواضح أنهم هجروا المكان. هذه طبيعة البدو الرحل. والصغير إلى أين يذهب؟ نترك له بعض ما لدينا من ماء وزاد إلى أن يصل أهله. سيعودون بالتأكيد للبحث عنه. كيف نترك الصبي وحده في أرض مهجورة؟ يا سيدي، يا سيدي، لدينا التزام بتسليم بضائع إلى أصحابها. وقد تأخرنا بالفعل عن موعد التسليم. ما هذا الصوت المخيف؟
ألم تسمع عواء الذئب من قبل؟ لا تخف، سأصحبك معي. لا أمن عليك في هذا المكان وحدك. ولكن يا سيدي، ركوب البحر مخاطرة على هذا الغلام. الخطر المحتمل أخف من الخطر المؤكد. وأهل الغلام كيف يجدونه؟ سنبحث نحن عنهم في كل ميناء نرسو فيه. البحر يحيط اليابسة من كل جانب. سأجوب كل المدن والبوادي وأبحث في كل شبر من الصحراء حتى أعيدك يا بني إلى أهلك. أين كنت يا صاحب البحر؟ صبي ركب سفينتي بطريق الخطأ. كنت أحاول إعادته إلى أهله. هل أهله من البدو؟ نعم، كيف عرفت؟ كان هنا رجل بدوي طويل وزوجته يسألان عن طفل اسمه زياد، وله نفس هذه المواصفات. أنا زياد، أين ذهب؟ ركب سفينة للبحث عنك. هل سنظل ندور حول أنفسنا؟ ما العمل الآن؟ اصمت. إلى أي اتجاه أبحرت السفينة؟ أبحرت شرقا، ولكني لا أعرف إلى أي ميناء ستتجه. أتمنى أن نستطيع اللحاق بها. هيا هيا اتبعوني. فيما تفكر يا بني؟ في مصيري ومستقبلي. إذا لم نجد أبي وأمي سنجدهما إن شاء الله، ولكن اعلم أن المستقبل بيد الله وحده. مهما خطط الإنسان لحياته ودبر، لن ينال إلا ما كتبه الله له. أريد أن أعرف ما جرى للغلام في قصة أصحاب الأخدود. حسناً، تناول العشاء أولاً وأنا أحكي لك. كان الغلام الطيب كما تعلم حائراً بين الساحر والراهب. الساحر يعلمه الخداع والضلال، وهذا يقربه من الملك، والراهب يعلمه الحق الذي جاء به المسيح عليه السلام، وهذا يجعله مطاردا مملودا، إلى أن قابل الدابة الضخمة واستطاع أن يقضي عليها بدعاء علمه له الراهب. هنا عرف طريقه وقرر أن يسير على خطى الراهب ويتقرب أكثر إلى الله ويهجر السحر وأكاذيبه. سمعت بما حدث. هل صحيح أنك قضيت على الدابة؟ أنا لم أفعل شيئاً. اسم الله وأمر الله هما اللذان قتلا الدابة. بارك الله فيك يا بني. أريد أن أتعلم المزيد من دين الحق. علمتك كل ما أعرف، وأنت الآن أفضل مني. كيف تقول هذا يا سيدي؟ إنها الحقيقة. اعلم يا بني أنك ستبتلى، وربما يعذبونك ويحاولون قتلك. من هم؟ أعداء الحق كثيرون، وأولهم الملك الظالم. أريد منك شيئا. إذا أحاطوا بك وعذبوك لا تدلهم عليه، ولا تعرفهم بمكاني هذا. امض الآن إلى قدرك، ولا تنشغل بأمر الناس. قال الغلام شيئا ما، وألقى حجرا صغيرا، فوقعت الدابة على الفور. أظنه قال باسم رب موسى ورب عيسى، ولم أتبين بقية العبارة. يا له من غلام شجاع! هل قضى على الدابة بسحره؟ بالطبع لا، وإلا فلماذا لم يقتلها الساحر الكبير؟ الأمر أخطر، أعظم من السحر. إنه أقرب للمعجزات. ولكن أصحاب المعجزات كانوا رجالا ناضجين، لم يكن بينهم صبية أو غلمان. ما أعجب أمركم، تشاهدون المعجزة بأعينكم
ثم تكذبونها. لم تكن معجزة، إنها مجرد مصادفة. الناس لا حديث لهم إلا عن شجاعة الغلام وقدرات الغلام وانتصاره العجيب على الدابة. لا أحد يذكرني في مملكتي، لا أحد يتحدث عن أمجادي، كأنني غير موجود. اهدأ يا مولاي، الكل يعرف قدرك وفضلك، ولكنها حادثة مثيرة ستأخذ وقتها ثم ينساها الناس. أهذا كل ما عندك؟ أجلسك بجانبي وأجزل لك العطايا وأنت رجل ضرير من أجل الحكمة، فهل هذه هي الحكمة؟ وأنت ماذا فعلت؟ أنا؟ كان بإمكاني أن أقتل الدابة أنا أيضا لولا أنه سبقني. كلام فارغ، لست سوى رجل طاعن في السن يهذي، وأنت لست سوى ضرير لا يملك حتى النصيحة. انصرف واتركني وحدي. لم أعرف سبب تشريفك لنا بالزيارة. أريد ولدك في أمر خطير، لو صدق ظني وأعاد لي بصري سأعطيكما ثروة كبيرة. لكن ولدي لم يدرس الطب ولم يجرب أن يعالج أحدا من قبل. لن نخسر شيئا من المحاولة. أهلا بك ضيفا عزيزا يا جليس الملك. يعتقد السيد أن بإمكانك أن ترد إليه بصره. هذا أمر لا يستطيعه إلا الله، لا أملك لك إلا الدعاء. اللهم اشفه بشفائك ورد إليه بصره، إنك على كل شيء قدير. ما هذا؟ إنني أرى، لا أصدق، أرى كل شيء بوضوح. كيف أشكرك؟ أشكر الله الذي رد إليك بصرك. سأعطيك نصف ثروتي. الساحر الأحمق لم يفعل شيئا، والناس في كل يوم يزيد حديثها عن الغلام، ويقولون إنه صاحب كرامات، يشفي المرضى ويبرئ الأكمى والأبرص لماذا سكت يا مولاي؟ كيف صببت الشراب لنا وأنت ضرير؟ لم أخبرك يا مولاي، شفيت بفضل إحسانك وأصبحت الآن أرى. ولماذا أخفيت علي الخبر؟ لم أرد أن أزعجك بموضوع تافه يخصني وحدي. ومن الذي عالجك؟ طبيب من إفريقيا. أنت تكذب! لقد ذهبت إلى الغلام. ومن أخبرك يا مولاي؟ تلعثمك وارتباكك أيها الخائن. ارحمني يا مولاي، أردت فقط أن أبصر مثل سائر الناس. باسم رب موسى ورب عيسى ورب الناس أجمعين. إلى أين أيها الفارس؟ معي خطاب للملك. أنا كبير الحرس في قصر الملك يوسف ذي نواس. أريد رؤية الملك فوراً. لكنك تبدو مرهقاً من رحلتك، ولعلك لم تأكل منذ الصباح. ليس مهماً أن أستريح أو آكل، إن الرسالة التي أحملها لا تحتمل الانتظار. الملك في اجتماع هام ولا أستطيع إزعاجه. يجب أن أرى الملك على الفور. لماذا لا تنتظر؟ قل للملك إن رسولاً من نجران يحمل أخباراً هامة ويريد أن يراك الآن. هذه أخبار سيئة، حدثني عنها بالتفصيل. دخل الدين الجديد إلى نجران. كيف دخل بغير إذن مني؟ هذا غزو لنجران. أكمل حديثك. من هو صاحب الدين الجديد؟ يقولون إن صاحبه نبي يسمونه عيسى المسيح. ما الذي يدعو إليه؟ يدعو إلى الإيمان بالله وتوحيده. من الذي دخل في الدين الجديد؟ دخل فيه الوثنيون وآمنوا بالله، ودخل فيه بعض اليهود، وهناك فتنة بينهم. كل هذا وأنا لا أعرف؟ كيف تسلل هذا الدين إلى نجران؟ من المسؤول عنه؟ غلام مؤمن
يقولون إنه يشفي المرضى ويبرئ الأكمه والأبرص، ولديه بعض من قدرات النبي الذي آمن به. يجب أن نؤدب الذين هجروا ديننا، وسوف يكون تأديبهم حاسما. أظنني قد عرفت من هو الغلام وكيف أصل إليه. ألا تريد أن تتكلم؟ إن الغلام لم يؤذك في شيء، ليس طامعا في الملك. صدقني، أقسم لك. تقسم بألوهيتي أم تقسم بإله الغلام؟ أي شيء، المهم أن ترحمني. لن أرحمك إلا بعد أن تدلني على مكانه. عندي طريقة ستجعلك تتكلم. لقد كنت تحسن الكلام وأنت ضرير، لهذا سنعيدك إلى العمى. ما رأيك؟ لا، أرجوك، سأتكلم، سأدلكم على مكاني. يجب أن نفعل شيئا. لقد زاد ظلم الملك يوسف ذي نواس ولم نعد نحتمل. وماذا بأيدينا أن نفعل؟ إن حراسه أشداء لا طاقة لنا بهم. عددنا أكبر منهم. لو قاومناهم جميعا دون تخاذل لقضينا عليهم. سمعت أنهم قتلوا جليس الملك وقتلوا الراهب الطيب. لم يكتفي الملك الظالم بقتلهما، بل شقهما نصفين بمنشار يجز الأشجار. هذا يجعلنا نفكر مرة أخرى قبل مواجهة الحرس. لو سكتنا على ظلم هذا الملك سيقتلنا جميعا ولن نستطيع رد الأذى. حتى الغلام المسكين لم يرحمه ذلك الطاغية. هل نسيتم ما فعله الغلام من أجلنا؟ سأعفو عنك إذا نفذت أوامري. تدور بين الناس وتعلن أنك قتلت الدابة عندما نطقت باسمي. لن أضلل الناس لأنال عفوك. زيدوه عذابا. لا إله إلا الله وحده، رب موسى ورب عيسى ورب الناس أجمعين. أنت تكفر بألوهيتي؟ تتحداني؟ اقتلوه! يا إلهي، كيف يمكن أن يكون الإنسان بهذه القسوة؟ يتصور الطاغية أنه يحمي عرشه ويحمي حياة الرعية ويقضي على مجموعة من الخونة الذين يستحقون الموت. ماذا تنتظر من رجل يرى أنه إله يحيي ويميت ويدبر الأمر وحده؟ هيا جاء موعد نومك. انتظر يا سيدي، أريد أن أعرف ماذا حدث للغلام. سأروي لك غدا بقية القصة. بل الآن، أريد أن أعرف الآن. أهم درس يجب أن تتعلمه إذا أردت أن تكون بحارا النظام. لدينا هنا ميعاد للنوم وميعاد للاستيقاظ ووقت للطعام ووقت للراحة. فهمت؟ ولكني لا أشعر برغبة في النوم وأرغب في سماع المزيد من القصة. ثاني درس في عالم البحر طاعة الربان. إذا أمرك ربان السفينة بشيء يجب أن تمتثل وتنفذ الأمر فورا. هل كلامي واضح؟ نعم يا سيدي، أمرك يا صاحب البحر. تصبح على خير يا بني. اسمي جلال الدين ويلقبونني بصاحب البحر. تشرفت بك يا صاحب البحر. يا سيدي لدينا التزام بتسليم بضائع إلى أصحابها، وقد تأخرنا بالفعل عن موعد التسليم. لا تخف، سأصحبك معي. لا أمن عليك في هذا المكان وحدك. ولكن يا سيدي، ركوب البحر مخاطرة على هذا الغلام. الخطر المحتمل أخف من الخطر المؤكد. كان الغلام الطيب كما تعلم حائرا بين الساحر والراهب. سمعت بما حدث. هل صحيح أنك قضيت على الدابة؟ أنا لم أفعل شيئا. اسم الله وأمر الله هما اللذان قتلا الدابة.
أريد منك شيئا. إذا أحاطوا بك وعذبوك لا تدلهم عليه. يا له من غلام شجاع! هل قضى على الدابة بسحره؟ ما أعجب أمركم، تشاهدون المعجزة بأعينكم ثم تكذبونها. لم تكن معجزة، إنها مجرد مصادفة. الناس لا حديث لهم إلا عن شجاعة الغلام وقدرات الغلام وانتصاره العجيب على الدابة. اهدأ يا مولاي، الكل يعرف قدرك وفضلك. وأنت ماذا فعلت؟ أنا؟ كان بإمكاني أن أقتل الدابة أنا أيضا لولا أنه سبقني. الساحر الأحمق لم يفعل شيئا، والناس في كل يوم يزيد حديثها عن الغلام. دخل الدين الجديد إلى نجران. كيف دخل بغير إذن مني؟ هذا غزو لنجران. حتى الغلام المسكين لم يرحمه ذلك الطاغية. هل نسيتم ما فعله الغلام من أجلنا؟ سأعفو عنك إذا نفذت أوامري. تدور بين الناس وتعلن أنك قتلت الدابة عندما نطقت باسمي. لا إله إلا الله وحده، رب موسى ورب عيسى ورب الناس أجمعين. يا إلهي، كيف يمكن أن يكون الإنسان بهذه القسوة؟ ماذا تنتظر من رجل يرى أنه إله؟ يحيي ويميت ويدبر الأمر وحده. هيا جاء موعد نومك.